شركة النقل الحضري ألزا، تخريب تكسير زجاج ديالها. قدر الله، الحمد لله اللي ما كان فيها حتى شي شخص، لولا كانت كتكون كارثة، لولا الألطاف الإلهية غتكون كارثة. الحمد لله أن هاد الجهة ما كان فيها حتى شي شخص. أنا قلت الله أكبر. في المدار ديال الحمد. ولكن غير كونوا هانين، هادو اللي تيقوموا بهاد الاعمال راه ليس من المطالب الاجتماعية اللي تنطالبوا بها كاملين. ولينا تنقوموا بعملية ديال التخريب في الممتلكات العامة.